السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ عرفها، حفظها. إيه. اليوم حلقة جديدة من برنامج لو خيروك. اليوم حلقة بيني وبينه، واحد ضد الاخر. شلون حلقة؟ اليوم راح املخك تملخك، اليوم كنت جابك علي. عبد الله، لو خيروك تاكل طين من الشارع وهسه مو طين؟ طهر. طين؟ اي طين طين، تاكل طين من الشارع لو تاكل 5 رؤوس بصل، 5 واحد ورا الاخر. 5 رؤوس بصل لو طين. اما شو تقولون انتم؟ 5 رؤوس بصل لو طين. انت كيف؟ تاكل طين. تاكل طين؟ اكل طين. خلينا نروح نشوفه ونجي. لك ايش تسوي؟ زين اسوي، جاي اكل نوتيلا. تريد؟ نوتيلا؟ نوتيلا طبيعية. لا ما اريد حبي. افتح ما حلقك. احب النوتيلا، افتح ما حلقك، ها. احب الشيبس. افتح حلقك، ها. احب الليز، احب الليز. والله. يعني ايش فيك؟ عباك مو صدق نوتيلا؟ اخبار. خبر. صدق؟ ها. ها، ها، ها. لا، لا، اشكرك، اشكرك. والله ما اقدر، والله. والله ما لا، اريد. لا. والله ما اريد. صدق ما اريد. زين، هسه وين؟ يا معلاوي. إيه. انا كل الطين طبعا. إيه. ما احكي لكم صار، إيه. ايش راح تشوفوه؟ طيب هو. علاوي، بما انه انا شويه ما تعرفون بعد. كمل، كمل. إيه، إيه. شو تريد؟ لو تضرب راسك بالجام. اضرب راسك بحيث بالجام. تفلش الجام. إيه، فلش. راسك. إيه. إيه. لو تروح تجيب لي غدا. تجيب لي غدا؟ إيه. وين الحديقة؟ إيه، هاي مشكلتك بعد. اضرب راسي بالجام؟ إيه، راح تضرب راسك بالجام. لا اجيب له غدا. والله. لا، راح اجيب له غدا واجي والله. امشوا، امشوا. طيب. شباب طبعا هسه انا ماخذه بالسياره وراح يجيب لي غدا، ولازم يجيب لي غدا. يا اخي والله قلت لك ما عندي فلوس، بس 10 ما ادري 15 ما ادري. إيه، بين غدا، بين غدا يعني، بين غدا. شو بين غدا. فلافل؟ فلافل؟ شنو فلافل؟ شو تريد لعد؟ غدا، غدا زين دسم. امري لله شباب. شو تقول مصطفى دسم؟ ايه دسم، لازم دسم، لان هذا بعد هو اختار هذا الخيار. هسه راح يخلونا نشتري دجاجه، يا بنت ايش الدجاجه؟ 10. ب 10000 الدجاجه. ودجاجتين مو واحده. اثنين. ايه اثنين. اثنين، يلا يلا عيني. عيني دجاجتين. دجاجه، دجاجه. حبيبي. الله ينتقم من كل ظالم، بس انا ابتديت لعبت وياك هاي اللعبه. والله. انا اذا على علاوي جوعان. كلكم واكلين، كلكم واكلين والله. دجاجتين. ايه عيني، يلا دجاجتين. محشيين. يلا علاوي يلا، من تكبر تنسى. واخيرا هاي دجاجه عيني، يلا. ليش افتح لكم اياه؟ ليش؟ لا، لا. هذا خبز. بس خليني اكل وياك. وقف. خليني اكل وياك. تاكل وياي. هذا خبز. والله خليني اكل وياك. وهاي شو اسمه. طبعا بعد ما خسرتني دجاجتين وشبعان انت مرتاح. ايوه. لو خيروك تشبر روحك من السطح لو تعلمني السياقه، لان انا بصراحه ما اعرف اسوق. علمني السياقه. وإذا أنت عملت سياقة شو؟ والله ما اعرف على مشكلتك، اشمر روحك من السطح، ما مجبور. مشينا عنا السياقة عمي وامرنا لله. شو ايش راح يصير؟ وعيني هسه راح يعلمني على السياقه. شو اسوي؟ هو ما أريد. يعرف يسوق طبعا، ابد ابد ابد. ليش بس شو اسوي؟ شلون سمعت ليك؟ يلا. يلا. انا ما علي اذا دعمت. يلا مو مشكلة، شو اسوي؟ امرنا لله. يلا. يلا. شباب، ما اقول لكم هاي اول لزمه لي. اول شيء تدوس داك. اول شيء شنو تعرف؟ ترى ترى ترى. اول شيء شو اسوي؟ لا ما كنت تدوس الكلتش. ادوس داك، يعني شو معنى الدجي هذا؟ اي الكلتش. هاي دسته. اي. بعدين. دوسه بعد. دسته حيل كله. اي للاخير. للاخير، هاي كلها، كلها هسه للاخير. شو تسوي؟ تعال بس قرب علينا خلي يشوفون العالم. شو اسوي هسه؟ هسه تاخذ الجير هيك. اخذ الجير هيك. توديه. اخذ الجير هيك واوديه. هو حتى ما اي. راح. اي. باي، شو اسوي؟ هسه شوي شوي ترفع. شوي شوي ارفع من رجلي. إيه. حتى خاف تطير بيها السياره. اي شوي شوي. أوه. عليك. أو وقفت السيارة. لازم على كيفي. عرفت، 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 عرفت. عرفت، عرفت شباب. تعال بس قرب، قرب. هسه اوديها من هنا. إيه. اطلع هيك. إيه. شوي شوي. صعب، صعب. وبعدين، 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 وبعدين. شلون، شلون؟ شوي شوي. ايش بنزين؟ شوي. ايه روح. روح، روح، روح. حلو، زين، هسه. حلو. بنزين. انت البنزين، انت إيه، البنزين. إيه. لا، بس روح هيك. ايه يلا. الله، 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 الله. لك صورنا انت ايش تسوي؟ يا جاي يصور فيك انا. شيل رجلك عن الكلتش شوي شوي، دوس بنزين. يعني علاوي شوي اختفت عند الاجواء. موتني، موتني والله. صفر علاوي، صفر. لك شنو هاي عند السياقه طلع السايق. إيه، مو منه عوج. علاوي سايق كلش. شرف اقول لك ما اريد ادوس كلش، بس اريد ادوس بنزين عادي. اريد اشيل رجلي من الكلش. ايه شلون تروح؟ على كيف شوي امشي. ما يريد تمشي شوي. الا كلش؟ ايه مو سريعة. على كيف، على كيف شوي. يلا شيل رجلك. الله شوف شنو يا عمي؟ شنو هاي انا سايق؟ يلا كافي. شوي ما شوي لقدام، ما شوي لقدام. شنو هاي؟ كعلوها السياقه. بعد ما علمت السياقه ما احكي لكم ايش سوي. هو السايق. ايه هو السايق. لو خيروك تخابر ابوك هسه. اخابر ابوي. ايه تقول له يابا انا متزوج بالسر. ايه اقول له انا متزوج بالسر. إيه. لو تروح لابو سكله مال مواد بناء يعني. ايه تقول له اريد كيس شكر. الله ابو سكله اقول له اريد كيس شكر. ايه هاي مشكلتك بعد. خبر ابوي خلاص، خبر ابوي، ابوي عصبي. خليني اروح للسكله. والله احسن لك. ترى ابو السكله اليمنى عادي يعني، عادي ما يحكي. يلا خلينا نروح للسكله اقول له طيب كيس شكر. السلام عليكم. حضرتك ابو السكله؟ اريد كيس شكر. ها؟ يعطيني كيس تمر. انا اسكت. هنا؟ بعد شلون تبيعون كيس اسمنت وما تبيعون كيس شكر؟ كان مو هنا. عبد الله حبيبي، لو خيروك، طبعا هو متزوج، لو خيروك تخابر زوجتك وتقول لها اليوم تجيك ورقة الطلاق اليوم، لو تطلع بالشارع وتصيح انا محصور، انا اروح للتواليت، تصيح تصيح. ايش تدري بيها انت؟ والله ما اعرف انت بعد شنو. خابرها؟ والله خابرها مانير تخوف. صدق؟ هي مبين تخوف. تخاف منها؟ لا تطلع بالشارع وتصيح محصور، مو؟ والله بصراحة ما أقدر، طبعا تحياتي لحبيبتي أم أمير. والله ويدور نسوان. يلا نطلع بالشارع نصيح أنا محصور، شو أسوي؟ ما في علي الكتل. يلا عيني. شلون شو اصيح؟ صيح حبيبي، صيح محصور عمي، صيح. محصور اريد اروح للتواليت. حيل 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 من صدق اريدك تنفعل. بعد اريدك تنفعل. محصور اريد اروح للتواليت، محصور محصور. بما انه طلعني بالشارع وخلاني اصيح، رديت لي اياها تقريبا. الله علاوي، لو توقف بنص الشارع واجي انا ادعمك بالسيارة، لو تطلع بالشارع حمه. اما اطلع بالشارع؟ ايه وتصيح انقطع عندي الانترنت، اريد انترنت password، اكو احد يعطيني، هيك تصيح بالفرع. تدعمني بالسيارة تريد مو؟ يلا مستشفى الكندي بصدمة. يا لعد اطلع بالشارع واصيح اريد انترنت ما عندي password. والله وما دعمك. لا تدعمني والعالم تسمعك. عادي عادي عادي. يلا امشي. يلا. هسه بلش اصيح يا ناس، ماكو واحد عنده انترنت؟ الانترنت مالتي خلاص، اريد password يا ناس، واحد يعطف علي ويعطيني password. رغم على والديكم الفيسبوك صار لي يومين ما فاتحة. يطلعون العالم يا ناس اريد password. لو خيروك ازين لحيتك صفر ما اخلي ولا شعرايه وترجع لام امير ام لا؟ بعدك بالروضه. شو تقول انت؟ على التعب زين؟ لو الطق الثانية. لو اضربك 10 راشديات. يعني بصراحة انا انصحك تزين لحيتك يعني. لا والله ما والله ما ادري. انا راشديات احسن. 10. اي عادي. شو راح طول يلا. طول يلا تطلع. يلعب. الحب. هذا المجرم و10 راشديات. يلا بس. يلا لا لا نزل ايدك نزل ايدك نزل ايدك. هذا واحد. لا بشرفك. يلا هذا وجه على اساس. هذا اثنين. اضرب ناجي. هاي ثلاثة. يلا على هاي. أربعة. لا ما يحسب هذا أربعة. أربعة. شنو؟ لا لا خفيف هذا. خمسة. ستة. سبعة. خد صار وردي. سبعة عليك، ارفع راسك ارفع راسك. كافي كافي. ثمانية. ثمانية بعد اثنين. هذا ضربة أليمة. تسعة. وواحد هذا أخير واحد. 10. صدق قوي. علاوي لو خيروك تنطيني ال password مال الصفحة مالتك مال فيسبوك. اعطيك ال password مال فيسبوك مالتي. ايه الله كمل. لو تطلع بالشارع واي واحد يمشي ضربه كلاب، صغير كبير اي واحد عزم ما شايب. ربك اعطيك ال password مال قناة مال فيسبوك. خبرته؟ اربعة كلاب 50 كلاب هم ضربوا ولا اعطيك مالتي. يلا امشي نشوف. باع واقف ينتظر له واحد حتى يضربه كلاق. والله اورطك اورطك. طبعا ما بعد ما خلاني اضرب واحد شلاق وخلاني ما تدرون وش صار فيه. خطيه الولد قال لي ليش تضربني؟ لو خيروك تاكل لحم ما مستوي، هيك تاكل تلزمه وتعصره وتاكله. الله على اساس تلعب نفسك انت يعني. ايه الورا. إيه. لو تتحزم وترقص. احزمك اليوم. شو تقولوا؟ شو يقولون؟ والله ما ادري شو لا تقولوا. تختار. شنو رايك اكل لحم؟ كيفك انت؟ لحم طيب هو ما مستوي. بس ما مستوي. ما مستوي عادي جرعة، لو تتحزم وترقص قدام العالم. والله خل ارقص احسن لي. هاي راح احزمك انا واريدك تهز هز للصبح. عم راح نصير فضيحة على اليوتيوب ترى. يلا يلا عادي يلا يلا والله حزمتك هاي واريدك تهز هز. شلون يعني؟ ما اعرف انت وحظك. يلا اقف واحد بس اقول ثلاثة تبدي تهز. ما اعرف ايش. والله حبيبي شلون؟ ما راح اشغل لك اغنية بحلي. إيه. واحد اثنين ثلاثة. طم تكة طم تكة طم تكة طم تكة طم تكة تك تكة طم تكة تك تكة. بعد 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 هز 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 هز. والله هز هز هز. صوب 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 جو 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 هز هز بعد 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 هز هز جو جو. لازم تهز لازم تهز الوسط هز الوسط هز الوسط هز الوسط هز الوسط هز الوسط هز الوسط. شباب الى هنا انتهت الحلقه، اذا عجبتكم سووا لها like. كمل. واذا ما عجبتكم سووا لها dislike. اخر ايدك اللي يسمعوه صدق يسووها، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike dislike. لا لا dislike. لا لا dislike. يا رب ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه. dislike. خلينا. لا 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 يقول لي خليها خليها تقصها، والله راح اخليها ما راح اقصها. كواليس اموت على الكواليس. يا بخلي اكمل النهاية وانت لحيت مش صار ساعة اصور بيك. اذا عجبتكم الحلقة سووا لها كل ساعة عيدها لا لا صارت. اهم شيء سووا الاشتراك بالقناة حتى مود تشوفون حتى عمود. ايه عمود. حتى على مود عمود مال تشوفون كهرباء. حتى على مود تشوفون كل فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صارت لطلطه بالموضوع. هواي هواي. عيد الختامية. لا ما عيد. لا والله ما عيد. لا.